صبرة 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 لروحي وربي يعلم صبرة. لك العمى بعيون عيونك العمى، لا ما فيك تحكي جملة بتفيد الخلق، ولك كلمة بالشرق وكلمة بالغرب، ولك ما حدا عم يفهم عليك، انت عم تفهم على حالك شيء. انا ما عم بفهم على حالي، انتم عم تفهموا خلاص. لك ولو انت فهمان على حالك شو عم تحكي؟ والله ما بعرف شو هي لسه صبرة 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 شو يعني؟ والله العظيم ذكرتني بصبرة وشاتيلة تبع لبنان، اكيد الكل بيعرفون، ما هيك؟ لك شو قصتك انت كل يوم والتاني تطلع لي بترند شكل؟ طب صبرة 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 يعني شو يعني صبرة؟ طب حدا يشرح لي يعني شو يعني صبرة؟ بربكم بربكم حدا فهمان شو معنات صبرة؟ دخيلك يا رب، دخيلك يا الله، الله بيخلق ونحن بنبتلي. بربكم حدا فهمان شو معنات صبرة؟ ما بعرف، ما أظن.